أقول؟ قل قالة قولي. حد شي عدل أحمد مو هني عشان يخلصك مني، فهمتي؟ لا تخلينا مسح فيك الأرض هني. هذا حق منو الأكل؟ يعني بيكون حق منو عفواً؟ أكيد حقي وحق حبيبي أحمد. تعرفين إن أحمد ما تهنى له اللقمة إلا من إيدي. ويييي طحات مصدقة أمر، لا كنت صدقتي أمرك. أحمد بعيالي ياكل من دينك أنتي؟ ويعطفة. أصلاً أحمد ما يحلى له الأكل إلا من إيديني أنا. كله يقول أنتي طباخك يهبل، أنتي تهبلين، أصلاً أنتي تزوجك غلطة، غلطة ويوم أسود يوم تزوجك. وليش محترة؟ عيشي الدور، صدقي نفسك حبيبتي وعيشي بالأحلام والأفكار اللي تراودك دايماً. أقول وما يسوي أكل حق البيت كامل، دام النفس طيبة عليك، لا تشوفي شيء ما يعجبك. نعم نعم نعم. أخاف حبيبتي عبالك أنا خدامة عندك، عندك يدين تعرفين تطبخين، ولا أقول لك شو حق تطبخين؟ في أكل قطاوة برا، وايد عليك شكلي. أكل قطاوة؟ أكل قطاوة؟ أكل قطاوة؟ يا بنتي سامحيني يا بنتي على اللي سويته فيك. ميري ميري. أنا ماما حطي السلطة بالثلاجة بدام النسرة لا تشوفها، كل شيء تشوفها تاكله. آفة سامي إن شاء الله. انتي بس صدقتش يعني بس تبين مشاكل وخلص؟ يعني بس تبين تهزئين في هالبيت؟ ليش ما سويتي اكل حق العيال؟ والله حبيبتي كل واحد عنده ايدين ويعرف يطبخ ويسوي الاكل اللي يبيه، ماني خدامه عند احد وانا بنت ابوي. اي وانتي صادقه ذكرتيني ابوك. ولي يرحم والديك ابوك مو هذا اللي كان صبي عند عمي الله يرحمه ينظف جواتي ويبطل بيبان او يقلقس وراه؟ والله صدق صدقين عاد انا نسيت هذا الماضي كله. اللي اتذكره الحين انه ينقال له السيد عبد الرزاق اللي الكل يركض وراه ويبي رضاه. طاح حظك انتي وابوك، مالت عليكم من عائله خمه زباله. لو سمحتي احترمي نفسك لا تقعدين تغلطين، ما ناقص لها الاشكال بعد. صدق والله ترفعين سبعك بوي شي يعني مو خايفه مني انا؟ صدقين اسفه عمتي حقك علي. انا اوريك اوريك شلون عدم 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 ع